يعني والله غير نشكرك على السؤال هذا، بارسك اني سمعت باللي دارت الضجه، كاين الناس حبوا يبوليتيزي، ورانا في نهايه العهده تاعنا، دونك الناس حبوا يبوليتيزي، وانا جو ميتر لي بوان سور لي زي ديفينيتيفمون، حبيت ندير لي بوان سور لي زي ديفينيتيفمون، بارسك الهضره هذه اللي هضرتها مع البريزيدون دو لا فيديراسيون في لا ريونيون. J'étais dans son bureau, j'ai dit à la réunion, je lui ai donné des explications. J'ai dit à la le problème de la SSPA, où on a l'appel de la SGAB, on a dit en tant qu'actionnaire, on a dit en tant que membre de la Ligue ou en tant qu'ex-président du monde, on a dit en tant qu'actionnaire. بارسك انا اللي حسيتها سي موا انا ديرنييرمون لا كازنوس جي بي 65 مليون جي بي البلافون كنت نخلص 15 20 مليون اكوز دو موب خلصت 65 مليون زادوا لي وداروا لي دي بيناليتي دو روتار جي بي اون سون فارامينوس ميم على لي بيناليتي دو روتار باسكو انا ما على باليش جي ني با ديكلاري بلي راني في الموب جي ديكلار مون انتربريز الموب ما ديكلاريتهاش Donc, Aïtoli, tu as fait pour la Casino, c'est une fausse déclaration. Donc, j'ai payé les pénalités de retard. Ou je sais que Redoua, en tant que SSPA, le SSPA, là, dès le début, je suis contre parce que peut-être me dire qu'il y a un soir. Je me donne la PC ou la PUI ou le WILA me donne la soir. واش يمدولنا نهزوهم واش يمدولنا اون باي لي زامبو اون باي حوايج اخرين اون باي لاسيرونس لاك ماز لاك ازوز الوغ اوكين كلوب نو باي زيد لي زامبو دونك انا واش خممت هضرت مع البريزيدون تاع لا فيديراسيون قلت له قبل ما تبدل المنظومه هذه مالوروزمون لا فوا تاعي ما تجيبش قبل ما تبدل المنظومه هذه ارواح مشي البريزيدون الي بريفيرابل ارواح نحيو الستاتيو هذا تاع لي كلوب بروفيسيونيل نحيو الستاتيو بروفيسيونيل اون فا ديسكوتي افيك لي زوتوريتي تاعنا اون فا سميتر طابل معاهم